واحد السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم واحد الماسك اللي معتمد عندي انا، كنديرو دائما، ما فيش مكونات كتار وطبيعي ديال الدار، وكيخلي الوجه رطب بزاف بزاف. وكنتمنى تجربوا والله الا هاد الماسك انا معتمد عندي، كنديرو دائما. نبدا معكم على بركه الله. عندي هنا واحد البيضه بلديه، عندي هنا معلقه صغيره ديال الخرقوم مرق. هذا الخرقوم مرق راه مطحون على الايد. نصيحه، اللي بغى يدير شي ماسك لوجهه ويدير فيه الخرقوم ضروري خصو يكون مطحون على الايد، تكوني طاحنه على يديك، ماشي تمشي تشريه من عند العطار وتستعمليه لوجهك يستقدر لك شي مشكل، لا، طحنيه على يديك. المهم عندي هنا معلقه هنا ديال الخرقوم عرق، وعندي هنا واحد 4 معالق ديال الزيت الروميه. اي زيت عندكم ديال البشره ديروه كما كان، او زيت العود. انايا اختاريت ندير نقيطه ديال الزيت الروميه صافي. وعندي هنا نسكافي، اي قهوه سريعه الذوبان عندكم تستعملوها. نبدا معاكم. انا راه عندي هاد البيضه غير صغيره، شوفوا قداش هي غير صغيره، غندير غير الصفر ديالها. وكما كنقولوا لكم دائما انا والاخت ديالي، راه الماسكات اللي كنستعملوا معاكم راه كاملين مجربين، ما كنديروش شي ماسك اللي ما مجربينوش ما كنديروش. صافي خديت هنايا الصفر ديال البيضه، عندي هنا نسكافي، صافي. انا خديت دابا نسكافي، ما غنديرهاش كامله حيت عندي المح ديال البيضه غير صغير. صافي انا خديت هنا نسكافي، غناخذ خرقوم عرق. انا كما قلت لكم راه عندي المح ديال البيضه صغير. صافي غناخذ هاد النقيطه اللي خديت ديال الزيت الروميه، تقريبا 4 معالق، ما تقاووش بزاف، غير باش ملي ديروا كوماج يكون عندكم هاد الخليط هاد ديال هاد الماسك يكون هو فيه مدسم، تلقاو فين تقومي وجهكم. المهم راه هاد الماسك هذا راه هو كوماج، وفي نفس الوقت كيخلي البشره رطبه وكيصفي الوجه. عنده واحد المنافع كثيره هاد الماسك هذا. نخلطوا واحد شويه مزيان علين ما تذوب لينا هذيك النسكافي. وملي ديروه للوجه ديالكم وتكونوا كديروا كوماج، حاولوا تقوميو بحركات دائريه وما تقوموش بالجهد. اللي بغى يزيد فيه سنيده يزيدها. انا المهم هذه هي الطريقه اللي كندير، كنكتفي غير بصفر البيض وبنسكافي وبهذا الخرقوم عرق واي زيت عندكم. واللي ما عندوش قهوه سريعه الذوبان راه ممكن يدير قهوه عاديه المطحونه ديال الدار. صافي دابا انا خلطته، انا غنطبقو معكم على الايد ديالي. انا راه غنديرو لوجهي، ولكن راه غنطبقو في الايد ديالي باش نوريكم كيفاش كنقوميه. وهاد الماسك هذا ما تخليوش حتى ينشف بزاف عاد تبداو تقومي، ولا خليه واحد شويه يبقى رطب في وجهكم باش ملي تكونوا كتقوموا وما تضروش البشره ديالكم، ما تجرحوهاش. وكاين اللي عنده البشره ديال الوجه ديالو رطبه بزاف، ما كتستحملش الكوماج، ما كتستحملش الحكان بزاف. داكشي علاش حاولوا ملي تكونوا تقوموا وما توركوش بزاف.
والخرقوم عرق يكون مطحون على الايد كما قلت لكم. دابا انا طبقته على ايديا وغنديروا الوجه ان شاء الله تينشف ونغسلو. المهم دابا انا درتو على ايدي، غنخليه حتى ينشف وغنوريكم كيفاش غنبدا نقومي. المهم البنات هي الوصفه، ها هي كرمات. انا دابا مطبقاها على وجهي نيت، راه ما قادش نهضر تجبد ليا وجهي بزاف. انا درتها على ايدي باش نوريكم الطريقه. انا في وجهي راه شويه نشفات، ولكن في ايدي صافي وصلنا للمرحله باش نبداو نديرو بوماج. المهم غنديرو بحال ما هكا، نبقاو نقوميو بحال ما هكا بهاد الطريقه هذه دائريه هكا. دابا انا حيت كنطبقها على ايدي واخا نقومي بجد ماشي مشكل، ولكن الكوماج نستعملوه دائريه، حركات دائريه بحال ما هكا ياك. دابا انا حيت دايرها على الايد ديالي ماشي مشكل، واخا نقومي بجد معليش. اصلا اليدين مساكن راه نهار كله هما في اتشي وفي مواد التنظيف في الشقه طايبين. صافي ملي كنقومي بحال ما هكا وكنحيد الوصفه كامله، صافي ملي كنحيد هاد الكوماج هذا كامل شنو كندير؟ كنغسل بالصابون او الغسول اللي كتغسلوا به دائما متوفر عندكم كتغسلوا به وجهكم صافي وتنشفوه. واللي عندها المسام محلول تمشي دير الثلج لوجهها باش المسام يتسد وصافي، وترش هذاك المورد على وجهك. واي مرطب عندك تقدري تستعمليه، ما يمكنش ديري شي وصفه لوجهك وما ديريش شي مرطب. المهم كنتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم، وحنا غنبقاو دائما ان شاء الله نعطيكم وصفات اللي طبيعيه ومجربينها كما كنقول لكم دائما. وبسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو جديد ان شاء الله.